هنا فين كتنعس. دابا بغيناك تورينا فين كطيب. عندك شي كوزينه ولا ما عندك شي كوزينه؟ ما عندي لا كوزينه لا والو. فين كطيب؟ اجي تشوف. المهم الاخوان، غادي يورينا فين كيطيب السي محمد. هنا كاين واحد السطيلات ديال الماء باش كيعمر الماء فين كيدوش. هنا كاين واحد القويميله، ما كتشوف واحد القويميله. فف. هاي السلام عليكم la famille، كتعاودوا كلشي بخير، الاحوال طيبه. اليوم زبطونا كنتواجدوا في النواحي ديال الميريا، جينا نشوفوا واحد السيد اللي كيعاني، اللي souffre ديال بصح، اللي حياته ضاعت في اسبانيا. هذا السيد اللي كبير في السن ومبقاش قادر على الخدمة وغير مجولق وما عنده فين يسكن، وتقريبا جايب عامين هو كينعس غير في الطوموبيل ديالو، في السيارة ديالو. كما كتشوفوا مورانا كيسكن في واحد ال poste ديال الضوء، واحد ال poste ديال الضوء اللي مهجور غير الخلا والقفار هنايا بين الفلاحه. وهذا السيد الاخوان عنده الطوموبيل ديالو، عنده وريقات ديالو، مبقى والو شبر التقاعد. غنديروا معاه واحد اللقاء وغنهضروا معاه وغنسولوه. غتشوفوا الاخوان القصة ديالو كتألم. السلام عليكم خي محمد عمر. وعليكم السلام ورحمة الله. كيف الحال؟ هانيه، كلشي بخير. وهذاك بغيناك تدخلنا للمنزل ديالك، تورينا كيف كتسكن وتورينا علاش كتسكن هنايا وشنو هو السبب وشحال ديال الوقت. المهم الاخوان، كما كتشوفوا هذا هو poste ديال الضوء، الدخلة ديال المنزل هي هذه كما كتشوفوا. هنا عنده واحد الكامه، هنا عنده الموسه ديالو، ال poste ديال الضوء هذا كيتسمى واحد ال poste ديال الضوء اللي مهجور، ما فيه لا سلوكه لا كابليس. خي محمد، شحال وانت هنا في اسبانيا؟ انا داخل هنا في 99 ولدي. 99؟ 99، دابا تقريبا شي 26 سنه. كيفاش دوزتي هاد 26 عام في اسبانيا؟ كنت واحد الوقت ملي كنت عايش في المالاغا كنت عايش مزيان، كاري مزيان، وكان الكرا هذيك الساعة رخيص، وكنخدم في la obra وكان شي شوية تمان ومن بعد ملي طاح la crisis جيت انا كنبات في ال cortijo والخدمة ما كايناش وال journée ما كاينش، 30 يورو النهار ما كافيانيش، ما كاين ما كنصيفط والو لولادي. شنو هي الحاجة اللي ندمت عليها هنا في اسبانيا؟ ما شريت شي محل، كنت في الاول ما شريت شي محل. كانت اسبانيا ديك الساعة كانت مزيانه وخدام في la obra وكنت مزيان، ولكني في الاخر ما رجعت اسبانيا اللور وكلشي رجع اللور. دابا شحال ديال الوقت وانت جايب في هاد ال poste ديال الضوء؟ اولدي، انا جاي في هذا ال poste ديال الضو 5 سنين. من بعد مشيت من هذا ال poste ديال الضو مشيت ليبيزا خدام، ولكن ايبيزا ما لقيتش فيها الكرا، كنعس في الطوموبيل. الطوموبيل ديالي راه فين هي. يعني تقريبا شحال ديال الوقت وانت كتنعس في الطوموبيل؟ تقريبا جايب شي عامين. عامين وانت كتنعس في الطوموبيل؟ عامين وانا كنعس في الطوموبيل في ايبيزا. يعني عامين وانت كتنعس في الطوموبيل راه واحد العذاب، يعني راه اللي يعرف غير اللي مجرب. اه، عامين بزاف عليا. وشنو هو السبب؟ يعني واش ما كاينش الكرا في ايبيزا؟ ما كاينش الكرا بإيبيزا والكرا غالي. البيت، l'habitation هي الاخرانيه كدير 700 اورو. اي بيت ب 700 اورو، يعني 7000 درهم. وإلا لقيتيها. هاد العيشة اللي انت عايش اش راضي بها؟ وكنطيب وطيب الكاميله ديالي وناكل. المهم عايش. والله يجعل شي بركه. اخرها موت. اخرها الموت. بالنسبة للتقاعد شحال باقي لك؟ باقي لك بزاف؟ باقي ليا نقول شهر 9 غنمشي التقاعد. شهر 9؟ اه. اذا ما تشبر التقاعد واش تعود بحال المغرب ولا تبقى هنا؟ على حسب القانون ديال الدوله، لقاش تيقول لك 6 شهور خصك ما تفوتهاش في المغرب، 6 شهور ما تفوتهاش في المغرب. كيفاش غادي نعيش بديك 800 ولا 900 ولا اللي غادي يعطيوني غادي نعيش فيها في اسبانيا هنايا؟ الكرا ما كاين، الله اعلم واش نكري ولا ما نكريش ولا ما كاينش الكرا. دابا الى حد الساعة ما كاينش الكرا احسن. وبالنسبة مثلا في ذاك الوقت ديال الشتاء والبرد كيفاش كدوز الايام ديالك هنايا؟ واش غادي دير؟ كنطبطب بالكواش وندير qualification في الطوموبيل. دابا خدام ولا ما خدامش؟ دابا لا. شنو هو السبب؟ علاش ما كتخدمش؟ واش ما كاينش الخدمة ولا؟ لا، جيت لاقاش خدمت في ديك la obra حتى سالاو عطاوني الوراق ديالي باش ندير التقاعد، هذا باش ندير اسمح لي باش ندير paro. paro اه. ودابا بالنسبة للخدمه، دابا انت كتحس براسك باقي قادر للخدمة؟ لا، ما بقيتش قادر على الخدمه. عييتي شي شويه؟ عييت شي شويه، كبرت في السن. والله يحسن العوان. دابا في الدروج في la obra بالدراع باش كنطلع للدروج باش انا خدام الخدمة ديالي هي. في اللوبرات المغاربة اللي كتلاقى مثلا هنايا، الا طلبتي شي مساعدة من شي واحد يساعدك. دابا انت ما عندكش فين تسكن وبغيتي شي واحد يساعدك في السكن، يقدر يسكنك شي واحد؟ ما باش يساعدني في السكنة لا والو. واش ما كاينش الرحمة في المغاربه؟ غادي نقول لك الله يسمح لينا. ياك؟ يعني علاش؟ الله يهديهم. يعني علاش حنايا المغاربة دولة اسلامية وكنساعدوا بعضياتنا، واجب علينا في الدين ديالنا، ولكن ملي كنجيو لهاد الارض بحال القلب ديالنا كيقصح، يعني بحال اللي ما كنبقاوش نحملوا بعضياتنا، شنو هو السبب؟ وهذاك الشيء من عند الله، داك الشيء من عند الله. ما عرفش. ما عرفش. المهم القلوب كتكحل هنا. كلشي كيضرب على راسو. المهم اخي محمد، دابا هنايا كتنعس؟ هذه هنا فين كتنعس. دابا بغيناك تورينا فين كطيب. عندك شي كوزينه ولا ما عندك شي كوزينه؟ ما عندي لا كوزينه لا والو. فين كطيب؟ اجي تشوف. المهم الاخوان، غادي يورينا فين كيطيب السي محمد. واو، يعني هذه هي البلاصة اللي كطيب فيها. يعني هنا ما كاين والو، ما كاين لا كوزينه لا قشوع لا حتى شي حاجه، كاينه الشوايه والعافيه. كندير الشوايه، كندير العافيه وشوية شوية د اللحم وهادي ونقضي. راضي بهذه الحياة اللي كتعيش ولا ما راضيش بها؟ ما بالدرع بلا خاطري. غير صابر. يا صابر. وان الله مع الصابرين. ان الله مع الصابرين. واحد الحالة يرثى لها، بنادم هنايا فهمتي حتى شي واحد ما لقاها كيبغاها. كيف بغاها، وكل واحد كتحكم ليه الظروف. هاد الاماكن الاندلسيه كاينه بزاف د العنصريه، ما كيبغيش يكريو للمغاربه. يعني هاد السيد هذا يعني عنده واحد الخلصة كيتخلص مثلا البارو. المهم دابا انت بامكانك تكري واحد البيت مثلا ب 100 الاورو. فينا هي؟ يعني بامكانك تكريه. نكريها. امكانه يكري حتى ب 100 150 هنايا بيت في الميريا، ولكن الاخوان ما كيجبرش، يعني صعيب شي واحد يكري لك هنايا. ما عرفتش يا الاخوان، هذا الشيء اللي وقعنا في الميريا، واش نتوما عارفيننا ولا ما عارفيناش؟ الناس اللي كتعيشنا في الميريا تخلينا في التعاليق واش هادشي بصح ولا ماشي بصح. اسبانيول ما كيبغيوش يكريو للمغاربه، كيشوفوك مغربي ما كيبغيوش يكريو لك. وبالنسبة لمحمد كما كتشوفوا كيديباني في هاد البلاصة، Transformador de la luz. يعني كيسكن في واحد transformador de la luz، يعني واحد poste ديال الضوء. يعني هذا اللي كتشوفوا معنا ملك الوالدين. Poste ديال الضوء الاخوان. كاين هاد البلاصة هادي اللي ما عندوش الطوموبيل ما يسكنش، على حقاش الماء بعيد، ما كان منين يجيب الماء، لا الروبيني لا والو. ما عندك لا مال حتى شي حاجة. انا عندي طوموبيل كنديها، كنعمر البوديزات ديالي وكنجيبهم هنايا. المهم كيف ما كتشوفوا الاخوان، يعني هذه البلاصة ما فيها لا ماء، لا فين تعمر الماء، لا فين تسوق، لا فين تسخر، لا حتى شي حاجة. يعني خصو يمشي واحد المسافة ديال واحد نص ساعة ولا 24 دقيقة ولا 20 دقيقة باش يتسوق. Elevate, elevate. They hate when you elevate, elevate, elevate. Yeah, they hate when you elevate, elevate, elevate. They hate when you elevate. المهم اخي محمد، قالوا لي بان في هذه البلاصة كاين شي واحد كينعس في شي لكب، واش بصح؟ كاين، هو راه فين هو، راه وريتو لك، راه فين هو ليه. يعني شي واحد كينعس تحت الارض. تحت الارض. نمشي انا وياك دابا نوريه لك. نمشيو انا وياك. الطوموبيل ديالك. صافي يلاه نمشيو. يا ربي يا مولانا. المهم الاخوان، السي محمد دابا غادي يمشي يورينا واحد البلاصة اللي واحد المغربي كينعس تحت الارض، يعني عنده السكنة تحت الارض. قالوها لي علاش جيت لهنا، انا قالوها لي شي دراري، قالوا لي واحد السيد كينعس تحت الارض، وقال لي في واحد الحالة يعني مكرفصه، يعني واحد جبرتونا. يلاه وصلنا لهاد اللاكاب، غنشوفوا واش ساكن شي واحد هنايا. المهم باش تشوفوا خوتي الحالة ديال بزاف ديال المهاجرين هنايا في اسبانيا كيفاش كيعيشوا. هذه هي الحياة اللي بزاف ديال الناس اللي ما عارفينهاش. واش ساكن شي واحد هنا ولا ما عارفش؟ ساكن ساكن ساكن. ساكن شتي، شي واحد؟ ساكن. المهم اخوتي، هذا هو المنزل اللي كتشوفوا معنا، منزل اللي كيبان تحت الارض. غندخلوا غنشوفوا واش كاين شي واحد هنايا اولا ما كايناش. المهم الدخلة ديال المنزل هي اللي كتشوفوا معنا. والولد. السلام عليكم. والولد. والولد. والسلام عليكم. السلام عليكم. انت واحد ياك؟ لا. كاين حتى واحد وقيله. المهم اخوتي كما كتشوفوا ما كاين لا ضوء ولا حتى شي حاجة ياك هنا. ساكن بنادم. ساكن بنادم. المهم الاخوان كيف ما كتشوفوا يعني هنا ساكن شي واحد، ولكن للاسف ما لقينا حتى شي واحد هنايا. مشى يتقضى ولا مشى غيكون مشى يتقضى. المهم كيف ما كتشوفوا الاخوان، السيد اللي كيعيش هنايا ها فين كينعس، الكامه ديالو، ها الموسه ديالو، ها المكان اللي كتفيقو باش كيمشي للخدمة. عنده هنا واحد الشريجم يعني تحت الارض الاخوان. شوف اخوتي، هو واحد الريحة اللي تنقول لكم، واحد الريحة اللي شوية ريحه الغمال. هاد البلاصة الاخوان جات تحت الارض، على ما كضربش فيها الشمس. هنايا كاين واحد السطيلات ديال الماء باش كيعمر الماء فين كيدوش. هنا كاين واحد القويميله، ما كتشوف واحد القويميله. فوف، فوف. وكيطيب بالعواده. اوف، اوف، اوف. رجع هذاك الباب كما كان. واحد الكاميله الاخوان، واحد الكاميله اللي كتبان لي واقيلا جايبه بزاف وهي محطوطة تما، واقيلا ما ساكن حتى واحد هنايا. لا لا، ساكن. ساكن شي واحد؟ شتي الكاميله كيفاش دايره؟ الكاميله فيها الماكلة ديال عام ولا؟ دابا يقدر يجي يلوحها ويطيب واحدة اخرى عاوتاني بلا والو. المهم هنا شنو كاين هنايا؟ هنا كاينه واحد البلاصة بحال الدوش، يعني كما كتشوفوا هنايا عامرة بالزبل. المهم اخوتي، هذه هي المعيشة ديال بعض المغاربة اللي كيعيشونا في الميريا. كاين اللي كيعيش هذه العيشة كتكون مكتبه عليه، كاين اللي كيعيش هذه العيشة اللي كيكون كيبغيها، كاين اللي كيعيش هذه العيشة ما كيجبرش الكرا، وكاين اللي كيعيش فحال هكا كيكون ما عندوش الوراق. كاين بعض الناس اللي يقولوا كيفاش انت عندك الوراق وكتعيش هذه المعيشة، يعني شنو هو السبب؟ شنو هو السبب؟ ما لقيتش الكرا. باقي غادي نوريكم بزاف ديال الحوايج، بزاف ديال البلايص، وغتشوفوا بزاف ديال الاماكن فين كيسكنوا المغاربة هنايا، بسبب ال racisme، بسبب العنصرية، بسبب ديال الكرا ما كايناش هنا في الميريا. ما كيبغيوش يكريو للمغاربة، كيكريو لجميع الجنسيات من غير المغاربة. كتهضر معاهم في التليفون، كتعيط لهم، كتجبر السكنة، كتمشي لعندهم، كيعرفوك مغربي، ما كيبغيوش يكريو لك. هذا هو السبب علاش كيجعل بزاف ديال المغاربة يعيشوا مكرفصن ويعيشوا غير في التشابولاس ويعيشوا هذه المعيشة اللي ما تبغيهاش العدوك. ما كيبغيوش يكريو للمغاربة. واش ال défaut من النصارى ولا ال défaut منا حنايا؟ كاين حتى ال défaut منا حنايا. شنو هو ال défaut ديالنا؟ ال défaut ديالنا مسخين، نجيو نلوحوا الميكات في الزنقة، كاينين الشراب، الناس كيشربوا يلوحوا اللاطات ديال الشرابات في الشوارع، وما كيحترموش الهضرة، وكيقول لك ما يعني المغاربة ما كينسجموش. ما كينسجموش. اسبانيا فيها ما يدار ولا ما فيهاش ما يدار؟ فيها ما يدار. فيها ما يدار. فيها ما يدار. كيف ما سمعتوا الاخوان، اسبانيا فيها ما يدار، اسبانيا فيها الخدمة، وكله وزهرة وكله رزقه. حنايا ما كنقطعوا الرزق ديال حتى شي واحد، واي واحد كيجي لهنايا ربي راه مكتب له طرف الخبز ديالو. وان شاء الله نتمناو الامور تيسر لك، ونتمناو ان شاء الله في اقرب وقت تشبر التقاعد ديالك وترتاح شي حاجة وتهود في حالك المغرب، تهود تشوف العائلة ديالك، تشوف وليداتك وداك الشيء، تعيش معاهم واحد شويش. ويعني هادشي اللي عاودتي لنا راه تكرفصتي بزاف، يعني راه بحال دوزتي العسكر هنا في اسبانيا. ايوا اش غادي دير في سبيل الله. اي والله يعدلها والله وصلني الله. يا هلا. السبب اللي كيجعل المغاربة يعيشوا في حال هكايا وهو ما كايناش الكرا. الا كنتي مغربي بلا ما تقلب على الكرا، شوف فين تخبع، بني شي تابوله، بني شي براكه، فين dépanner. بغيتي تسكن مزيان خوي الميريا، يعني الميريا فيها غير العنصرية، والميريا ما كيحملوش المغاربة. الميريا فيها الخدمة، فيها الفلاحة، كيخدموك، كيحرشوا عليك، كيهزوا لك الثقل، ولكن ما كيحملوكش. هذا الشيء هو اللي واقع هنا في الميريا. وبالنسبة خوتي المغاربة خاصنا نديروا يد في يد وما نكونوش مدلولين، فهمتي؟ البلاد دل تهجر، يعني الميريا خاص المغاربة يديروا يد في يد ويهجروا هاد الميريا باش ما يبقى حتى شي واحد هنا يخدم، باش ما يبقى حتى شي واحد هنا يفلاح، حيت المغاربة هما اللي هزوا الفلاحة ديال الميريا، والمغاربة هما اللي هزوا الفلاحة ديال اسبانيا. ولا ما كانوش المغاربة هنايا والله حتى اسبانيول يموتوا بالجوع. ولهذا واحد النداء للمغاربة، حاولوا تطيو العز راسكم وديروا يد في يد وتبقاو تطلبوا القوانين ديالكم، ولا ما احترموكمش النصارى ما احترموهمش. وبلاد دل تهجر، ما تعيشش مدلول في هاد الميريا. واحد تحية لياسين وتحية للاخ محمد العربي، كنموت عليكم. ما تنساوش تخليو الراي ديالكم في التعاليق وقولوا لنا علاش بعض المغاربة كيعيشوا بحال هكايا. هنا كيتسالى الفيديو ديالنا، ومع السلامة، ونشوفوا الفيديو المقبل ان شاء الله. وتحية للناس ديال الميريا.